السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شلونكم شباب؟ ان شاء الله بخير. وياكم علي الطرفي. طبعا اليوم رجعنا لكم حلقة جديدة، طبعا هي تكملة للحلقة اللي راحت، شلون تفرمت الحاسبة وتنصب الويندوز 10 عليها. اذا ما شايفين الحلقة، راح اخلي رابطها بالوصف اسفل الفيديو على مود تتعلمون الطريقة مال تنصيب الويندوز 10. ورا ما كملتها وعدتكم انا راح اعلمكم شلون تتعلمون شلون تفعلون الويندوز 10، تسووا له active. طريقة كلش سهلة، هسه راح نبدي بيها. بس قبل لا نبدي بالشرح، لا تنسون الاشتراك بقناتي، ويلا نبدي. okay شباب، هسه رجعنا لكم. الطريقة راح نبلش بيها هسه. لازم تنزل هذا البرنامج، راح اخلي لك الرابط مالته بالوصف بالاسفل الفيديو. بعد ما تحمل البرنامج، قبل لا نبدي بالشرح، هسه اذا تروحون للاعدادات من هنا، نروح على all settings، ونروح على هذا الخيار update and security، دوس عليه، روح على activation العفو. هنا أنا activation مكتوب Windows is activated، لان انا هسه فعلته للويندوز. انتو يطلع لكم not active، not activation او not active. طريقة مال تفعيل شنو؟ ورا ما تحملون الملف، تدخلون عليه وتدور هذا الملف، يطلع لكم هذا البرنامج، تضغطون عليه تفتحوه. هسه ندوس yes. ننتظر هسه البرنامج بين ما يفتح. okay شباب، هذا البرنامج مثل ما تشوفوا، اول ما تفتحوا هاي الواجهة مالته. هسه شو نروح ندوس على هاي علامة الويندوز، راح يفتح لنا هاي الواجهة، بس تحمل. نروح على الخيار الثاني اللي اسمه activation، القائمة الثانية. طلعت لنا هاي الواجهة. هسه انتو شو تسوون؟ اول ما تفتحوا يطلع لكم هذا الخيار، يعني تقدرون تضغطون عليه، تسوون install، تنتظروا يخلص، وراها تسوون activate، تدوسون على هذا الخيار. انا هذا الخيار طلع ما فعل، لان انا مفعل الويندوز. تطلع لكم هذا الخيار، يعني تقدرون تضغطون عليه، تدوسون، ورا ما تسوي له install تروحون تسوي له activate على هذا الخيار. انتظر بين ما يخلص. هنا يقول لك information console، ياخذ المعلومات مال جهازك. هسه شنو هاي؟ شو يقول؟ كمل هسه التنزيل مالته، لان هنا يقول successful. وراها ندوس على هاي العبارة EZ شرطة activator، ندوس عليها، هم ننتظر بين ما يخلص. هسه شباب، هم مثل ما تشوفون كاتب successful، تم بنجاح تفعيل. هسه نطلع، ولو تروحون من جديد هنا على هذا الخيار ودور all settings، ونرجع على نفس الخيار هذا update and security، نروح على activation، تلقون مثل ما انا طالع لي هسه Windows is activated. هاي يا شباب، هسه خلصت حلقتنا لهذا اليوم. اذا عجبتكم لا تنسون الدعم وال like. اذا ما عجبتكم الحلقة تقدرون تعطونا dislike. يلا في امان الله.